صباح الفل يا عريس. صباح الخير يا عيد. الو. sorry حمدي، sorry حمدي لو سمحت دقيقة واحدة. شكرا. ايه اشرف؟ اهلا يا حبيبتي. بكره اي ساعة طيارة الاولاد على المزبوط؟ ترى ايه يا لولا؟ انت قلقانة على الولاد كده ليه؟ دي أول مرة يسافروا، وبعدين ما انت عارفة إن هم جايين بكرة، تضلي قلقانة كده لحد بكرة؟ تعرف أنا مستغربة حالي، يمكن لأني بطلت معودة أبعد عنهم، ما بعرف. ما انت ما بتكلمهمش هناك ولا إيه؟ بلا هزار. يلا أنا شوي صغيرة بخلص وبرجع على البيت. طيب أنا مش رايح في حتة، لا أروح هنا ولا هنا، قاعد مستنيكي. يلا bye يا حبيبتي. bye حبيبي، bye. حمدي أنت فين؟ تعال. يا مدام. إيه كيف رح نعملهم على العرس؟ ليك حمدي أنا بدي شيء كتير simple. دخليك مش هيدي ريم بنت نجاة اللي وقفت تحت؟ يقصف عمرها شمفحلة من هي وصغيرة اخت رجال. دخليك قصة السفرة على مصر مزبوطة؟ شو بعرفني كيف ام ابراهيم مخليتها تسافر؟ ليش خطيبة احلى منها تركها وحدة تسافر تجيب له مصاري؟ وهي احلى بوكيه لاحلى وردة بالضيعة. اوه غير شكل. قد ايه بتأمرنا؟ لك 20000. والله غليان الورد هالايام، والله ما في شيء بيغلى عليك. هي 20000. يعوض عليك. بس. اهلا، تروحي تيجي بالسلامة. شفنا بمصر. ان شاء الله بتنبسطي. سلمينا على ام ابراهيم ونفرح منك. ان شاء الله بترجعي بالسلامة. العب تشفط. ايه شو هالجيل الوقح. ازيك يا خالد؟ هلا حبيبي. قول لي بقى، مش ناوي ترجع في كلامك وتسافر معانا مصر؟ تحضر فرح امي اللي هي اختك الوحيدة اللي بتحبها وبتموت فيها. قول لي بذمتك ما وحشتكش؟ ها؟ عينك في عيني كده. وبعدين انتوا بقالكوا سنين عايشين مع بعض، متعود كل يوم تصحى الصبح تلاقيها في وشك منورة زي القمر. اكيد رح اشتاق لها كثير، بس هيدا الموضوع ما بدي احكي فيه انا وياك، لانه ما بدي اتشارع معك. انا وياك بنختلف كثير بالراي فيه. ما انت كنت السبب ان هم يتطلقوا من 7 سنين، وانا دلوقتي السبب ان هم يرجعوا تاني. اكيد مختلفين مع بعض. بس انا نفسي اسالك سؤال، انت ليه بتكره بابا قوي كده؟ خالد انت بتعرف قديش انا بحبك. هذا الموضوع بلا سيرته. بتخلع يعني من الاجابة، ماشي. طب هما لين وخلود فين؟ بأوضهم عم بيضبوا الشنط. عن جد انك وحده خبيثة. ايه هيك بتنزلي بتشتري لورد بلانا؟ لحظة حبيبتي. حبيبتي، منيح ما جيتي معي انت وياها، السيارة عن عن ون هلكتني، بعدين لحظة لحظة، ما تفكروا انه انتم ما رح تدفعوا حق الوردات معي، أول قبضة بمصر حتدفعي، لا تعملي لي هيك ولا بالله. ورد إلي؟ وأبيض كمان؟ بحياتي ما حدا جاب لي ورد لا أبيض ولا أحمر ولا زهر حتى. يا حبيباتي كلكم ذوق. ولو يعني معقول نفل بلا ما نودعك؟ يعني ما في شيء من قيمتك، هيدا أقل شيء فينا نعمله معك ست نانو. يا محتالة، استعرت السيارة حتى تنزلي على السوق وتشتري لي ورد؟ قال شو؟ الماما مريضة ولازم جيب لي دواء ولازم استعير سيارتي. هيدا مفتاح سيارتك، بس هلكتني السيارة ست نجيبة. ما تجيبي سيرة ريري. على سيرة الريري، وين أستاذ الرشيد؟ أستاذ الرشيد مش هون. ايه أريح، بيكون مش طايق يشوفنا، نحن فلينا هيك خبط لزق. حبيبتي ما بدها هالقد، هلا هو للزعلان زعلان شوي، بس مصلحتكم أهم. معها حق، أهم شيء مصلحتنا. ايه أنت كمان اسكتي. سلمينا عليه كثير. وصل حبيبتي. ايه يا حلوين، مش حتسلموا على الست نجيبة قبل ما تروحوا مصر أم الدنيا؟ أمال؟ توصلوا بالسلامة. ميرسي. انتبهوا على حالكم، ما بدي وصيكم. ايه؟ بدكم أنا أوصلكم؟ لا لا لا، بدنا نشوف أصحابنا نحن على الطريق. طيب حبيباتي، موفقين. يلا bye bye. برهوم، شو بدك امي؟ ليه ما مرقت على المعمل جبت اختك معك؟ لا شو راحت تعمل هونيك؟ مش على اساس تركت الشغل ومسافرة على مصر؟ راحت هي وسهى وماي يودعوا نجيبه. مش عرفك امي، هلا بتلاقيها واصله. الله يرضى عليك، احسن ما حدا هلا يلطش اختك على الطريق وتعمل مشكل. منيح، ما بنتك اخت رجال، ما تخافي عليها. الله يرضى عليك، ولو كرمالي. مش عرفك امي، اذا هون خفانة عليها هيك، شو بدك تعملي بس تروح على مصر لوحدها؟ والله مش عارفة يا ابني. شو يا بومة؟ هيك بدك تضلك عامل مثل البومة؟ ريم، ريم أنا رح أفقع، رح جن. شو بدهم يقولوا عني بالضيعة؟ بعتها لتعمل مصاري برات لبنان وهو باقي هون؟ مين الزلمة، أنا ولا أنت؟ أنا لازم أروح أعمل مصاري مش أنت. وليد، كبر عقلك. أنت بتعرف إنه هالأيام صارت بنت مثل الشاب، وأنت بتعرف كتير منيح إنه أنا قدها وقدود. بعدين مش أنت كل عمرك تقول إنه أنا وياك بس نتجوز رح نصير واحد؟ ليه ما بحب أسمع هالحكي، ما بدي أسمعه بقى إذا بتريدي. وليد أنا بحبك، بحبك كثير. مش قادرة أنطر 20 سنة خاطبين، كلهم 3 سنين نتجوز وننستر أنا وياك ببيت. تتقبل. شو طيبة. أبو علي، وين صاروا هالبندورات يا زلمة؟ بحبك يا بومة. بومة؟ أنا بومة؟ طيبين. وأنا بحبك يا بومة. يسلموا هالديات يا حبيبتي. هي شو رح اشتاق لك يا حبيبتي. حبيبتي ما بعرف أنا كيف بدي أعيش بلاكي. ولا أنا يا أمي، أفكر بهالموضوع ليل نهار. ما بعرف، أنا خايفة، خايفة يصير لي شيء وما ألحق أشوفك. ما تحكي هيك، بعيد الشر عنك. أنت بتعرفي إنه أنا ما بقدر أعيش بلاكي. طيب ضروري تسافري بكرة، ما فيك تأجلي شوي؟ يا ريت. الجماعة حجزوا كل شيء وخلصوا كل الأوراق، لازم نسافر بكرة. يا الله شو بدي اشتاق لك. أنا كمان رح اشتاق لك كثير حبيبتي. تسلمي لي حبيبتي. يا وليد احكي لك شي كلمة. طب على القليل اضحك لي ضحكة صغيرة قبل ما اسافر يا حبيبي. اضحك لك؟ كيف بدي اضحك لك؟ انت رايحة ما بعرف لوين ولا كيف. انا لازم اروح مش انت ريم، بس وضعي ما بيسمح فل من البلد. بدك ياني اضحك؟ كيف بدي اضحك؟ وليد بكره بتشوف، الله رح يفتحها بوجهنا، أحوالنا رح تتحسن كتير، ورح تصير تطمن عني وتجي لعندي كمان. انتبه على حالك، طمنيني بس توصلي. هطمنك يا خالو، حاضر، أول ما نوصل هكلمك على طول. عايز تكلم لين؟ معلش اصل لين دخلت الحمام. طيب يا حبيبي، خلي بالك من نفسك، مع السلامة. يا بنتي فك التكشيرة بتاعتك دي، أنا خايف نطلع الطيارة تقلب من بوزك ده. بلا سؤالي خالد، عن جد بخاف. ما تخافيش يا خلود، أنا بهزر، إن شاء الله الطيارة هتقلب بينا. تعرفين؟ أنا مبسوط قوي إن بابا وماما هيرجعوا يعيشوا مع بعض تاني، واللي بسطني أكتر إن أنا السبب في الموضوع ده. وشو رح يتغير يا حبيبي؟ ما كل شيء رح يبقى مثل ما هو. انتو بمصر ونحن هون بلبنان، ما يكون إذا تجوزوا في شيء رح يتغير يعني. أكتر حاجة بحبها فيك يا حبيبتي التفاؤل بتاعك. فك يا بنتي، اضحكي، نفسي أشوفك بتضحكي مرة. ما تعذب حالك خالد، ما تعذب. أنت عارفة يا لين، أنت المفروض تعملي إعلان معجون سنان عشان ضحكتك الحلوة اللي ما بتشوفهاش دي. أي ضحكة إيه؟ قرب على الطيب، قرب. كات يا عطو، قليتو برازي يا كات. قرب على الطيب، قرب. صباح الخير يا ام ابراهيم. صباح الخير يا غازي. جبت لك كاكي لريم مثل العادة، خبيها، ما بدي منك مصاري. يلي بتحب الكعك سافرت، ريم سافرت، راحت على مصر لتشتغل 3 سنين. يلا يلا يا أسامة، عجل شوي، جاينا بضاعة جديدة بدنا نخلص، عجل شوي. ايمتى وصل البضاعة؟ بعد يومين معلم رشيد. ليه ما تلفنت لهم؟ تلفنت لهم. بعدك هون؟ ما قلت لك اليوم لازم تروح ترتاح؟ شو قصدك يا نجيب؟ بتضلي مستعجلة علي هيك، ما خلصت الجردة بعد. أي جردة أي بلوط، وجهك أصفر ومش عجبني. يلا روح تلقح لك شي شوي، وأنا بزمط على الغدا وباخد لك أكل، عملت لك بازيلا وروستو بتحبها كتير. يلا يلا. شو بدك يصير فيك مثل ما صار فيك هيديك المرة، تغيب عن الوعي؟ أنت مش بس ابن عمتي، أنت عيلتي كلها، أنت كل شيء إلي بهالدنيا. يلا. شايفاني؟ خوف الطيارة بس تقلع. اللي بيسمعك بيقول انه نحن داعسين بالطيارة قبل. لك انجا هيدا كاميون الخضرة تبع الضيعة. شو بعرفنا هيك بيقولوا. أنا كلها على بعضها هالسفرة مش مطمنتني. شو رأيك نقوم نضب كلاكيشنا هيك ونطلع على الضيعة نعمل لهم مفاجأة؟ على الضيعة؟ ايه بيكي حمي بيكي شيء؟ أنا ما صدقت هشلت منها للضيعة، بدك ترجعي تطلعيني لفوق. ليه؟ ليه؟ طب ما ليه؟ ما بتعرفي تنبسطي؟ بدك تعملي حساب كل فشخة قبل ما تعمليها، مش عم بفهم. لا بدي اعيش هيك على الهوارة مثل ما أنت عايشة. لك احكي لك شي كلمة. احكي لك شو شوي أنت إيش؟ لك مش قادرة، مش قادرة، مش قادرة، هيك واعية مبسوطة، رايحين لمصر، عن جد، عن جد، ما تعتبروا إنه نحن رايحين نشتغل، نحن رايحين نعمل سياحة، رايحين ننبسط، رايحين نشوف الأهرام، رايحين نشوف أبو الهول. كل عمري أحلم روح على مصر، بس عن جد مش مرتاحة. طيب شو بعمل؟ بعدين ليكي أنت قاعدة ومترنخة على عرشك، شو بدنا نقعد نعمل هلا؟ ما قاعدين هيك مثل 4 من الجمعة، مش مفروض نفوت لجوا، حدا يجي؟ ما قالت لنا نجيبة إنه نقعد هون وننطر هيدا الزلمة اللي جاي من قبل إحسان، نسيت اسمه، جايب معه باسبوراتنا، بجمعنا كلنا وطلعنا على الطيارة. ليش نحن بنعرف نفشخ شيء هون بلا؟ لا وينو هيدا؟ انطري وعوني بس شوي. انت يي ليك هاتي، قوموا قومي بيب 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 بيب، قومي قومي. يسوع شو بدنا نعمل يعني؟ قومي نركض، عملية لفتين ثلاثة هيك في محل بوزة هونيك. ايه معك مصاري؟ قومي اشتري لنا بوزة. أنا ما معي. معكم؟ لا أنا خلص معاشي. ايه اسكتي لكن. طاروا. يا ربي يوصلوا بالسلامة. أستاذ إحسان، بدي كلمة منك وحدة بس تريحني. الصبايا بعرفهم من هن وصغار، هن ولاد ضيعتي وبحبهم كتير، وصاحب المعمل هون هو قرابتي، أنا وياه ما عملنا عيلة. هلا بدك تفتحي لي إخراجات قد العيلة؟ أنا بس بدي تجاوبني على سؤال واحد حتى ريح ضميري. البنات في خطر على حياتهم؟ أكيد لا. يشكر ربهم بناتك رايحين على النعيم بدل ما هن مقبورين هون ليل نهار بمعاش تعتير. انت لو بتعرفي مين البنات اللي رايحين معنا ما بتصدقي، كلهم خريجين جامعات، مدراء بنوكي، مسؤولين بشركات، ورايحين. يشكر ربهم بناتك. طيب أنا ممنونتك. مثل ما اتفقنا الموضوع بينتهي هون، بيموت. okay يا ست نانو؟ okay. الأخ بعد ما شال عيونه شكله شافك وغشي. خلص انتهى، بعد ناقصنا هيدا كمان. لك انت شو؟ ما بينظهر فيكي؟ بضلك تعملي لنا مشاكل وين ما نروح؟ انه منيح اللي فل وليد وقال لك انقبر. يا ريت كان بعده وليد هون، خليه يقبره. مش تطلع خالد من راسنا. طب انت اللي عملت حاجة؟ انا ببص على الاشارة وبعدين مش شايفاها مكشره بالظبط زي يلا. كيفك خيي؟ اشتقت لك. وينك؟ أنا عند خالد، ناطرة البنات ليوصلوا. إن شاء الله بيوصلوا بالسلامة. حتى لو منك راضي على زواجي من أشرف مرة تانية، وكمان رافض إنك تجي تشاركني الفرحة، طيب على القليلة قلي مبروك. أختي أنت بتعرفي إنه أنا ما بتمنى لك إلا كل الخير والسعادة والراحة، عشان هيك ماني مبسوط إنه ترجعي ترتبطي بجوزك مرة ثانية. خيي خلص ما بقى تحلل، قلي مبروك وبس. مبروك أختي، مبروك. لكن وين هدول اللي جايين ياخذونا من هون؟ وين باسبوراتنا؟ شو بك سكتي هيك؟ بعد ما وصلنا على مصر تصيري ابو الهول. ما بعرف شو بني يا بنات، بحس حالي مش مرتاحة أبدا. شو حاسة؟ ما بعرف هيك حاسة حالي وحيدة، على ضايعة، على مش عم بفهم. دخلكم؟ هيدا اللي اسمه إحسان وينه؟ مش هو اللي عملنا باسبوراتنا ووراقنا وجابنا من لبنان لهون؟ ما عم بفهم، تبخر هلا؟ مش مهم، مهم نلاقي هيدا المرة اللي قالتنا عنها نانو. دخلكم عن شو كان اسمها؟ اهلا اهلا. Hi، انا مي. Hi ريم خير الله. اهلا سهى. Hi سهى، انا اسمي هند. الحمد لله على سلامتكم. انا رح اخذكم على البيت وامن على وجودكم هنيك، فالحقوني انتم شنطتكم. يلا تفضلوا، يلا صبايا، يلا. يلا خالد، بشو شاري؟ طيب تأمرني بحاجة تانية يا كامل بيه؟ لا شكرا يا نور، بس قولي لأسطى شوقي يحضر العربية لأني خارج على طول. حاضر يا فندم. شو يا شباب؟ شو قصته هالباص؟ مضروب جوان كولاس مدام. جوان كولاس؟ يا صبايا يا ستات. اوه اوه مثل ما شايفين الجوان كولاس تبع الباص معطل. شو يعني؟ بدكم تروحوا على البيت ماشي، بدكم ما تواخذوني، سيارتي صغيرة وما بقدر اخذكم كلكم سوا. صبايا كثير رح نتسلى اليوم، من هون على بيوتنا مشي. سيارتها صغيرة. ايه؟ وبكره بكره في شغل، ها؟ ما تنسوا. Sorry بس ايمتى كان هالباص ماشي؟ ايه؟ مش شايفه انه الجوان كولاس تبع الباص معطل؟ وخدي حبيبتي، خدي هالورده اعطيها لمرت خيي. يلا انتبهوا على الطريق. يلا ما تنسوا بكره. انا عم بموتني. لا ما فيها تعمل فينا هيك، كل مرة كل مرة بينتزع الباص. إجا جرد فرج. حبيبي حبيبي، جبت لك يا ستي بناتك بالسلامة اهو زي ما طلبت مني. هاي حبيبتي انت، وانت كمان. هي ما مصدقة. بصي بقى، انا اروح اجيب سمر من الشركة عشان اتابع بنفسي ترتيبات احلى فرح لاحلى ست في الدنيا كلها. سلام. يا اهلا يا اهلا ببنات الحلوين. دخليك ليه بعت خالد يجيبنا من لبنان؟ ما يكون نحن ولاد صغار. دخيله هيدا اللي بده يكبر حاله قبل بوقت. لاحقة. أنا بالجامعة مام، okay؟ بلا هالحديث ولو، خلينا مبسوطين إنه أنت وبابي عم ترجعوا لبعضكم، شو بدنا أحلى من هيك؟ هيك بيحكوا. ما عندك شي تقولي لي إياه؟ لا ما عندي شي أقوله، تعبانة وبدي أطلع نام، السهرة طويلة اليوم عشية. bye. ما تعتلي هم مامي، هيدي لين بدك تتعودي. هلا خبرينا انت شو لابسه اليوم؟ ما رح اقول لك، مفاجأة. وهي هي المفاجأة اللي خبرتكم عنها. ما فهمت شو يعني. هلا الأستاذ زكي رح فهمكم كل شيء. ألف حمد لله على السلامة، يا مرحب بيكم، مصر نورت. حدا في يشرح لنا شو عم بيصير هون؟ الأستاذ مدحت بيعتذر لكم، بس النهارده مش هيقدر يتقابل معاكم عشان بيخلص بعض الإجراءات في أوراق المصنع. يعني بالكتير قوي 6 7 8 9 10 أيام وهيكون كله تمام. قصدك إنه نحن جينا لهون قبل ما الأستاذ يفتتح معمله؟ يعني جايب موظفين من بلد لبلد وبعد المعمل ما عنده رخصة؟ إطلاقاً، ده ظرف طارئ، أنا نفسي اتفاجئت بيه، بس يعني مش هقدر أقول لكم غير sorry، أنا آسف. طيب نحن هون وين؟ حبايبي انتوا هنا في بيتكم، هتبيتوا في الفيلا دي. كيف؟ نحن رح نسكن هون؟ ليش؟ ما فهمت. بكرة الأستاذ مدحت عازمكم على عشاء إن شاء الله، وهيجاوب لكم على كل الأسئلة اللي انتوا عايزين تسألوها له عشان تطمنوا. okay؟ لا، إذا بتعملوا معروف خلينا نفهم هلأ شو عم بيصير. أنا رح فهمكم كل شيء. هاي الفيلا بيملكها صاحب المعمل، بس هو ماله ساكن فيها. وعلى فكرة المعمل ما بيبعد عن هون غير بس 6 دقايق بالسيارة، مو أكتر. صاحب المعمل تكرم عليكم ورح يخليكم تسكنوا كلكم مع بعض بهذا المطرح. يعني مثل ما لكم شايفين، مكان آمن والعالم كلها حتكون بخدمتكم. لا تقولوا لي إنه بقية العمال ساكنين بهيك مسكن. بفهم إنه رح نسكن 3 سنين بفيلة الأستاذ؟ بعد ال3 سنين هتطلبي تقعدي 30 سنة من الراحة والخدم اللي هتلاقيهم بيلبوا لك كل طلباتكم. يلا صبايا، هلا رح يدلوكم على غرفكم، okay؟ تفضلوا حبايبي. طب وباسبوراتنا وين؟ أنا برأيي تطلعوا على غرفكم ترتاحوا شوي، وبنجتمع الساعة 8 على العشاء. هند، عايزك في كلمتين. ليك ما القصر بشرفك، لك شو حلو. سهى أنا خايفة كتير، الوضع أبدا ما بيطمن. شو يعني ما بيطمن؟ لك عم قلك ليك ما القصر، لك شو كبير، وعنا مسبح كمان، والله كأنه عايشين بحلم. حبيت. الله يستر ما نكون عايشين بكابوس، كابوس وما نعرف نطلع منه. شو قصدك ليه؟ ايه يا ماما انت لسه ما لبستيش لغاية دلوقتي؟ كلها 3 4 ساعات المفروض نبقى هناك. بقول لك ايه، البس دي ولا البس دي؟ دي حلوة قوي. جمالك انت جمال حبيبي، عبال ما افرح فيك يا رب. لا انا خلاص كبرت على الحاجات دي، اهم حاجة اني بشوفك بتتزفي على ابويا من جديد. انت كبرت وانا شو؟ عم بتجوزني لبيك مرة تانية؟ معقول؟ غريب غريب انت يا صبي، ما بتشبه حدا بهالدنيا. اهم حاجة ان الواحد يبقى شبه نفسه بس. بقول لك يا ماما، انت لسه بتحبي بابا زي الاول؟ ما بعرف اذا زي الاول، بس انا بعدني بحبه كثير. من اليوم اللي تعرفت عليه لهلا ما حبيت حدا غيره. حتى لما كنا مطلقين 7 سنين طلاق، بس انا ولا يوم حسيت حالي اني ماني مرتبطة، ماني مرتبطة بهالرجال اللي هو اسمه بيك. عشان كده انا عملت المستحيل عشان ترجعوا لبعض تاني. هلا هيدا انا احساسي، ما بعرف هو شو احساسه تجاهي. انت مش قلتي ان قال لك امبارح انه بيموت فيكي؟ هيك قال. المهم اللي يكون عم بيقوله حقيقي وصادق. طب بذمتك انت في راجل في الدنيا ما يحبش واحدة زي القمر زيك؟ ها؟ يلا يلا عشان نلبس. تارارارا تارارارا لا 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 لا. شو بيك مثل الطلطميس؟ صحتيني لشوف هون. أحيا المقطع طلع. سعيدة يا جماعة. سعيدة ست نجيبة. وين عم إبراهيم؟ يا حاج جوا بالأوضة. هاي مش عارفة شي عن ريم. هاي كل هاي. تاح تاح أنت كفي لي درسك. شو يا أم إبراهيم؟ تلفنت لكم ريم؟ دخيلك دخيلك يا نجيبة، قلبي عم بيوجعني. البنت ما تلفنت، ورامي رح سأل عن سهى وعن ماي، ما حدا منهم تلفن. ليش قولك؟ ما تخافي رح يتلفنوا. انت عايزك شيء؟ أنا ما بدي شيء، ما بدي شيء أبدا غير اطمن على بنتي. شايف البنات مبسوطين؟ على رب على الله. شو بنات فتلتوا بالمكان؟ منورين. حبيتوا غرفكم؟ ايه كثير. إذا بتعملوا معروف بدنا تليفون لنحكي مع أهالينا نطمنهم علينا. هلا ما في تليفونات، مو شغال لبكره. à demain. مش مشكلة، ننزل على الطريق بنتلفن من الشارع. حبايبي اسمعوني بس كلمتين عشان نبقى ايه متفقين. انتوا هنا كلكم نازلين تحت مسؤوليتنا، فمفيش واحدة تقدر تروح ولا تيجي إلا بموافقتنا. يعني مش هتخرجوا ولا تدخلوا غير اما احنا نوافق ونقول لكم حاضر. وبعدين كلها سواد الليل يا اولاد، والاستاذ هيجي وكل اللي في نفسكم فيه هتقولوه له وتفهموه، صح؟ بس انا ماني عم بفهم ليه ما بتخلونا ننزل دق تليفون لاهلنا؟ لانه الكونترا اللي انتم مضيتوا عليه لسه ما صار شرعي، بس لحتى يتثبت وكل الامور تصير منيحة فانا قطعا رح اخذكم وين ما بدكم. شو قصدك يعني؟ رح تحبسونا هون كم يوم؟ هلا هون حبس؟ انتم بعمركم شفتوا هيك فيلا من قبل؟ بلشتوا تتكبروا علينا ها؟ بدنا باسبوراتنا. حبيبتي باسبورتاتكم كلها خدتها هند عشان بكره نبعتها السفارة وتعمل لكم الاقامة والاجراءات القانونية. يلا bye. بفهم انه نحن مخطوفين مش هيك؟ خلاص please خلص ريم. انت مجنونة يا ماما، انت اكيد مش فاهمه انت بتقولي ايه. انتو زعران وهيدا الشيء واضح، انتو عم تضحكوا علينا كلنا. نحن بدنا باسبوراتنا هلا والا والا ايه يا كتكوته؟ كملي. والا ايه؟ والا بدي صرخ كل الليل وبدي لمي عليكم القاهرة كلها يا زعران يا كلاب. هتقولي البت دي يا كلاب يا كلاب. رجالي رجالي يا امي، دخلك يا امي، رجالي رجالي يا مجرمين يا كلاب. انت بتقولي ايه؟ كلب؟ مين اللي كلب يا بنت الواطيه؟